Döndüğünüz zaman sol tarafa doğru gideceğiz en köşeye. لا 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 لا، اعمل هيك، اعمل هيك. جيت من اللاذقية. هون كتير كتير الوضع كويس بالمخيم. نشكر كتير كتير السيد رجب أردوغان على كرمه إلنا وعلى استضافته إلنا، ونحن كتير متشكرينه يعني، والوضع الحمد لله كتير كتير تمام. شكرا لكم. طلعت بالكاميرا. طالعين على الفيسبوك، على الفيسبوك إنه لا. يعني طلعنا كرمال القتل الأطفال، قتلوا أطفال كتير وذبحوا أطفال كتير، يعني نحن من هيك هربنا وطلعنا من سوريا. جوزنا انطلب وزوجي اللي إلي انطلب وبدهم يعتقلوه، عندي 5 أطفال. طلعت مشي لتركيا، أنا في الجبل جيت. كيف شفت الوضع؟ يعني ممتاز، يعني أحسن من القتل والضرب، بقى هون ممتاز جدا يعني. الله يخلينا معلمنا رجب، شو اسمه، رجب طيب أردوغان. مشتاقة لك سوريا؟ مشتاق لك. طبعا، بس هلا الأمان، بنحب الأمان يعني، وهون عايشين بأمان. Bu öğrenciler birlikte. Ali Ali.